السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناة لا بورس ماروكان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا كتقضيو صيف ممتاز إن شاء الله، بصحبة العائلة والأصدقاء ديالكم، إن شاء الله لا في المغرب ولا خارج المغرب إن شاء الله. أوكي، اليوم إن شاء الله غادي نعملو مرسى ماروك. أوكي دونك كلكم جوبونس شفنا ديرنييرمون هاد لانونس ديال الغوفرنمون ديال الحكومه المغربيه اللي غادي دير واحد المونتاج فينونسي باش ترانسفيري هذيك الحصه ديال 35% ديالهم. كما تنشوفوا هنا سور لو سيت لو بورسي ميديا 24 ان غادي ترانسفيري هذيك 35% ديال كابيتال مرسى ماروك والجروب طونجي ماد. اوكي دونك الفو كلاريفي بان هذه ماشي عمليات ديال تخصخصه الخوصصه كما تنقولوا، يعني بريفاتيزاسيون. سو ني با اون بريفاتيزاسيون، سي جوست ان ترانسفير ما من جيب الواحد للجيب الثاني ديال الحكومه المغربيه. يعني سي ان ترانسفير دو disons de portefeuille sans perdre le contrôle ديال Marsa Maroc. Ok, donc ça change rien normalement dans les opérations courantes ديال Marsa Maroc ou le statut ديالها juridique actuellement à mon avis. Donc ما ندخلوش في علاش وكيفاش والمونتاج فينونسي وكومون سا با مارشي، مي نشوفوا بان بحال ان الحكومه هزت واحد المونطون ديال دارجون من الجيب اليمني ودارته في الجيب اليسري. اوكي هذا يعني الخبر ديال الترانسفير ديال 35%. نشوفوا اليوم دابا غادي نشوفوا اشنا هو اللي في ديال هذا على الاكسيون في لا بورس. اوكي كيف شفنا يعني غادي نمشيو نشوفوا ان بتي بو هذاك كيف كنقولوا حنايا لافيرتيسمون ديالنا. اوكي بانه هاد الفيديوهات ماشي دي فيديو اللي كيعطيو دي ريكومونداسيون داشا او دو فونت، مي فقط للتعليم، ايديوكاسيون يعني والتثقيف في مجال التحليل التقني، الاناليز تكنيك في لا بورس ماروكان ولا في اي بورصه اخرى. يعني هاد لي برينسيپ لي استراتيجي ولا لي تكنيك اللي تنديرو في الاناليز تكنيك نقدروا نطبقوهم في اي مارشي اخر، في اي بورصه اخرى، في اي انسترومون فينونسي اخر. اوكي دونك هذا الاول. من بعد غادي نشوفوا نرجعوا نشوفوا هذا ديالنا ديال مرسى ماروك. اوكي اول حاجه غادي نشوفوا شنو لو مارشي كيس كي لا في سويت هذيك ديال لانونس. اوكي اول حاجه كنشوفوا هنايا بانه لو موا ديال جويي شهر 7 فاحنا مازال مكملين في ديك لا طوندونس اللي عندنا اللي كانت. وهاد غادي نشوفوا سيرتو في الويكلي لا ريبونس ولا لا رياكسيون كومون ديال لو مارشي بارابور لهاديك لانونس ديال الغوفرنمون الاسبوع اللي فات. دونك بالنسبه للويكلي حنا غادي نرجعوا ليه من بعد نشوفوا بلوس كومون الي on va aller voir juste voir un petit peu la réaction. كيف نشوفوا هنايا هاد البوجي هادي اللي هي كبيره هادي هنايا فيرت، هادي هي لا رياكسيون على هذاك لانونس لان ديال الغوفرنمون. اوكي تنشوفوا بان جينيرالمون لو مارشي ايتي تري بوزيتيف، يعني في الوهله الاولى لهذيك لانونس. افي ماركون بانه هنا كنا قراب بزاف، اون ايتي بروش لو بلو هو اللي كان عندنا هنايا، مي ما فتناش، يعني جينا قريب ليه وقفنا. اوكي دونك ما فتناش هاد لو بلو هو هيستوريك. هاد لو بلو هو اللي عندنا هنايا سي لو بلو هو جامي اتان، يعني كان في شهر 6 2021. اوكي في هاد الصيف هذا بعد عاودنا منه وحنا دابا ما حاولنا نفوتو ولكن ما فتناش. اوكي بقينا دونك جينيرالمون on peut dire que la réaction الاوليه يعني كانت بوزيتيف، مي on va voir اشنو هو غادي يوقع هاد الاسبوع هذا. دونك هاد الاسبوع حلينا
à peu près le même niveau ديال الفيرميتور ديال الاسبوع اللي فات مي حنا اليوم اثنين يعني سدينا ان بتي بو حنا مازال يمكن المارشي ما سد شيء مي بروش مي on n'est pas loin ديال une petite bougie ici rouge donc il y a pas mal d'hésitations qui se dessinent ici ok on va attendre voir c'est quoi la réaction au cours de la semaine donc هذا بالنسبة للويكلي donc بالنسبة à la tendance générale يعني si on prend juste le prix comme ça يعني sans qu'on regarde ni indicateur ni حاجة حتى نشوفوا بأنه la tendance générale ديال مارسا ماروك c'est une tendance très positive les moyennes mobiles حتى نشوفوهم هنايا ils pointent vers le haut ou la distance بيناتهم كبيرة يعني quand même le momentum les derniers mois très très positif très très fort ok à part le mois ديال شهر جوج 2021 اللي كنا درنا واحد الغوتراسمون jusqu'à la 7 les autres mois كلهم كانوا فوق la 7 sans hésitation ok donc هذا le portrait général comme ça est-ce que le momentum va continuer on le sait pas mais on va voir avec هاد l'annonce هادي كيف شفنا هنايا شهر 7 جينا avec هذيك l'annonce فحنا جينا presque لو بلو هو ici ولكن ما فتناش لو بلو هو عندنا هنايا هو 261 وحنا جينا لو بلو هو 260 درهم واحد واش فتنا واش غنفوتو ولا لا اون فيغا ان شاء الله في الاسبوع الجاي والاسابيع الجايه ان شاء الله دونك هذا بالنسبه للمانتلي الي كوم سا نرجعوا للاناليز تكنيك ديالنا ونشوفوا شنو هما فين كاينين حنا دابا وفين نقدروا نمشيو في المانتلي في لي بروشان semaines, les prochains mois, surtout les prochains mois في المانتلي ما نهضروش على les semaines vu que Marsa Maroc c'est un instrument beaucoup plus utilisé pour pas par les spéculateurs mais surtout par les investisseurs donc une vision très très long terme et long terme aussi donc avec le monthly on va voir un peu شنو هما les opportunités اللي يقدروا يجيونا le futur si le momentum continue ok donc très important de savoir que on était dans un canal aussi هو هذا لو موف هذا غادي نكثروا ليه نغلظوا ليه شي شويه كما تيقولوا الحروف ديالو باش يبان لينا هذا نرجعوا على سيبا هذا اللي غادي نشوفوا الاخر سيرتو هذا دونك حنا كنا قبل الكوفيد كنا في هاد كنا غاديين ماشي قبل الكوفيد جو ميكسكوز من شهر من 2018 الان كنا في واحد القنال اوسيي ترانكيلمون غاديين شرينا الفورو ديالو لو بلو با رسمناه لو بلو با هو لو بلو با ديال الكوفيد وعاود طلعنا حنا دابا وصلنا لو بلو هو ديال القنال قلنا غياجي لو برومي موا لو دوزيام موا ما قدرناش نسدو هنا في جوي سدينا سولمون افيك هذيك لانونس سدينا فوقها يعني بلا هذيك لانونس ما كناش فوقو مي جات ديك لانونس ديال 35% لو ترانسفير سدينا فوق الخط جوج كي شهر 8 دابا يلاه بادي حنا فوق هذاك الخط اون سي با نشوفو شهر 8 ملي غيسد واش غيسد فوق خارج على هذا الكانال هذا ولا لا تاني حاجه اللي هي مهمه في هذا الكانال هذا هو هذا لو بلو هنا اللي قلنا هذا لو بلو هيستوريك هذا مهم اننا 261 si on veut aller plus loin on doit le dépasser ونمشيو plus haut donc الى جينا نديباسيو ونمشيو plus haut عندنا بليزيور شوز نحيدو هذا الكانال هذا الكانال هذا الى سدينا الى فتنا فوقو فاحنا اون في ان اوتر كانال اللي هو الكلوني ديالو يعني ليماج ديالو في الفيتور اوكي دونك نحيدو هذا الكانال هذا ونخليو غير هذا اللي عندنا في الفيتور او كاو باش نديرو ان بتي بو نستعملو لي تيوري اللي عندنا في فيبوناتشي باغ اكزومبل اون نستعملوها باش نشوفو ليكستنسيون فيبوناتشي اللي اشنو غتقدر تعطينا في لو فيتور اوكي دونك نحيدو فيبوناتشي اون va le refaire ensemble دونك نجيو هنايا ناخدو extension Fibonacci, on va le tracer. Le point A, le point B,
Le point C, هو هاد le plus bas هاد ديال le retracement هنا. Et ça nous donne هاد les niveaux اللي عندنا هنايا. اوكي. premier niveau اللي هو مهم فتنا هنايا ديجا هنايا هاد 78.6 258 فاحنا كنا ديجا فيه. اوكي. لو بروشان نيفو اللي هو مهم عندنا هو هاد النيفو ديال 100% 291. هذا نيفو اللي يقدر البري يوقف فيه. اوكي. الى كومبارينا مع هاد لو كانال هادي فيو كنا نكونو فيه فلا لين ميديان ديالو هو هاد 311 310 311 حاجه بحال هكاك. ça peut être une cible atteignable aussi. Et le plus haut ici ديال هاد لو كانال هذا الى تبعنا هذا كوم سا غيكون 368 370 اون 360 و 370 هاد لا زون هاد. Un niveau très important في la théorie ديال الاستعمال ديال l'extension Fibonacci هو 1.618%. C'est le niveau le plus important. هو تيكوانسيدي هنا ici. Probablement il va coïncider مع le haut ديال هاد الكانال هادي. Et ça nous amène à 387. Donc un des objectifs أنه le prix يطلع jusqu'ici. ok. Mais ça c'est à long terme. إلا مشينا مع هذا راه هذا واحد من هنا لواحد العامين ولا 3 سنين أخرى وقاعد يوصل لهنايا واحد العامين ديسون. ok. Donc هذا un niveau. Et j'anticipe pas بأنه le niveau ديال le haut ديال الكانال أنه يتوش on va le toucher plus ici on va le toucher beaucoup plus proche ديال هذا 1.618%. ok. Donc très long terme si on casse هذا le niveau ديال 261 الابواب تتفتح لنا هنايا باش نمشيو هنا. très important ici هو هنا عندنا ce qu'on appelle les l'outil اللي كنستعمل ديال ce qu'on appelle la projection Fibonacci. ok. on a deux niveaux. on a هذا le niveau هذا هنا الى درنا la projection ديالو فهو غيعطينا هنا هذا النيفو ديال 271. ok. c'est un niveau très important comme peut-être le prix il va réagir ici. إلا خدينا هاد لو نيفو هذا هنايا ودرنا لا ميم شوز لا ميم بروجيكسيون فهو كيعطينا هاد لو نيفو هنا ديال 305 اللي هو تيجي بروش لا لين ميديان ديال هاد الكانال هذا اللي هنا. اوكي. دونك probablement un des premiers objectifs اللي غادي يكون on va faire un petit cas rectangle ici هو هاد لا زون هادي. ok. cette zone là c'est une zone très importante avant qu'on arrive ici dans cette zone-là, qui est un peu plus à long terme, plus long terme. Okay? Donc deux zones اللي هما يقدروا يشكلوا لينا هدف معقول basé sur l'analyse technique في المستقبل يعني من هنا لواحد عام ونص عامين. دونك هذا في المانتلي غادي نسوفغارديو هادشي هذا اي اون فا نرجعو نشوفو في الويكلي لو ميم اناليز مي اناليز ان بتي بو حنا تنشوفو لا رياكسيون لو مارشي شفناها هنايا هاد الاسبوع هذا اللي كانت هنايا اي فين كاينين حنا دابا شنو هما لي زوبجيكتيف عندنا كيف قلنا قبيله هادوك لي دو نيفو ديال ليكستونسيون اللي درنا هاد النيفو هذا وهاد النيفو هذا سي لي ميم هادوك اللي شفنا قبيله كاينه 271 و 311 اللي كاينه هنايا. اوكي. هاد النيفو هذا سي اوكي ليكستونسيون اللي عملنا هنايا اللي عطاتنا حتى هي لي نيفو اللي كاينين هنايا شفناهم 1.618 اي 100% اللي شفنا هنايا. اوكي. دونك نرجعو نشوفو ان بتي بو هاد ليكستونسيون اللي درنا هنايا سيتي نو دوزيام اكستونسيون بلو بتيت. اوكي. با ماشي هاد الكبيره هادي اللي كنا في الويكلي. دونك غادي نخدمو لا ميم شوز. دونك هاد الكانال الكبير هذا شفناه غادي نحيدوه هذا اي اون فا نشوفو حاجه اخرى. قبل من كوفيد كنا في واحد الكانال هذا
جا الكوفيد خرجنا منه، نكوبيو هاد الكانال هذا نكلونيو، نرجعو هنايا، اونفوا اننا وجينا قربنا اللوبا ديالو مي وقفنا، ومن بعد بقينا حدا لا لين ميديان بليزيور فوا، رجعنا ليه وبقينا هنا عاود رجعنا للكانال. دونك هاد الكانال التحتاني هذا محتاجينو شي بغينا نشرحو به، مي كنا فيه كومسا كنشوفو لا لين ميديان ديال هاد الكانال هذا الى جوي ان رول تري امبورطون. دونك هاد الكانال هذا هنا هرسنا، الى هرسنا دابا حنا غندخلو في هاد لي نيفو هادو اللي عندنا اللي كاينين هنايا، اي اون ا ايسي بليزيور نيفو. excusez-moi je sais pas là je déplace هادو، مي هادوك لي نيفو اللي شفنا قبيله في المانتلي 311 313 ça coïncide aussi avec هاد لي نيفو اللي هو ديال هاد الكانال هذا. اي عندنا 288 271 هاد لا لين هادي ديال ميديان ايسي 282 جو دير، هاد لا زون هادي فيها لا لين ميديان وفيها ليكستونسيون فيبوناشي ديال هاد لا بتيت، سي با لا ميم كو هاديك اللي عملنا قبيله، نحيدوها اون فا لا غوفير. دونك خدينا A B C باش نشوفو ليكستونسيون، نديرو اوكي. دونك هذا كيعطينا دي نيفو اخرين، دوطخ نيفو ماشي بحال هادوك اللي كانوا عندنا قبل، نحيدو دوك لي نيفو الصغار اللي ما محتاجينهم شي. حنا دابا وصلنا ل 100% اي بلس، حنا محتاجين شي هادو، حنا ما غاديش نوصلو ليه. دونك حنا وصلنا ل 100% ايسي، ودابا غادي نمشيو لهاد 1.68%، دونك اللي هو 291. دونك اوني با لوان، مي كيما تيقولوا خصنا نديرو واحد ان بتي بو دو شومان باش نوصل تما. اول حاجه اللي عندنا هو داك لو بلي هو اللي قلنا هنايا 261 دائما، حنا دابا حدا قرابين ليه اوكي. دونك بليزيور شوز اللي هما هاد لو 161 جا مع لا لين ميديان ديال هاد الدوزيام كانال هذا، دونك سا دون واحد ليجيتيميتي. هاد 291 288 ça devient une zone à moyen terme. C'est une zone qu'on peut atteindre avec هاد l'extension هادي و هاد الكانال هادي. دوزيام نيفو اللي عندنا هو هنايا هاد النيفو هذا ديال لو هو ديال هاد الكانال هادي هنا 300 entre 300 و 320. دونك هذا نيفو اوسي مهم بزاف اللي نقدروا نوصلوا ليه. دوزيام نيفو اللي مهم بزاف هو هذا 261.68%، 380. الا كومبارينا هذا مع الويكلي مع المانتلي اللي كان عندنا هنايا، عندنا لي نيفو هنايا 313 اللي هو 311 312 لا لين ميديان ايسي سي لي ميم اوكي. وعندنا لو 2.68% اللي هو تيكوانسيدي مع 387 و 380 هنا اوكي. سي لو ميم نيفو، اون بارل دي بروجيكسيون. هاد لو نيفو 387 فهو كيجي لا ميم شوز هنايا 360 جو ميكسكوز، هذا قريب ليه مي سي با لا ميم شوز. 360 ça veut dire يجي تقريبا ici لو هو ديال هاد لو كانال ici. on va le tracer باش ما نقولوش حاجه ماشي هي هذيك. فلو بلو هو ديال هاد الكانال هذا هنايا 260 267 فهو يجي هنا كوم سا quelque chose de proche ici. Si le momentum continue avec le même force حنا غنوصلو هنايا هاد لو بلو هو ديال هاد الكانال هذا اوكي. دونك هاد سيرتو هاد لو نيفو هذا ديال 288 ميكسو ديال 311 313 فهما دو نيفو اللي هما avec nos projections coïncident في الويكلي او في المانتلي اوكي. دونك هذا سي اون كاس 261 فحنا غادي نقلبو فاسيلمون ا مون افي لهاد 311 313 اوكي. سو غاردي سا اون فيو. نمشيو دابا نشوفو الديلي ا كور تيرم، نشوفو واش كاينين دي زوبورتونيتي ا كور تيرم. دونك اون فا اونلوفي هادشي اللي كاين هنايا باش ما نبقاوش مديرين شويه، نديرو الحاجه بحاجه اوكي. نحيدو هاد اوكي اي نحيدو هاد لي نيفو هادو حنا شفناهم في الجهه الاخرى ما محتاجينهمش هنايا. نشوفو تري تري كور تيرم واش كاينين
On va enlever toute cette on va نقيو شويه هذا باش يجينا داكشي ساهل. اوكي دونك لا حنا دابا تري كور تيرم هذا هو فين كاينين دابا. غادي نكبروا شويه هادشي باش يجينا شي ساهل. اوكي حنا تنشوفوا هنايا الا كبرنا هنايا اكثر. اوكي دونك لو بلو هو اللي كان عندنا حنا في الديلي هو هذا ديال 261. كنا في واحد ان روتراسمون كوم سا بي جات لانونس ديال لو 29 هي هذه كوم سا. اوكي ديجا هنا كان ان نيكو اون سافي كي اون انونس قبل من لانونس. اوكي اون فوا بانه كنا حاولنا نطلعوا بزاف ورجعنا بقينا حنا لين ميديان. اوكي دونك رسلنا هذا الكانال هذا كوم سا. هذا الكانال هذا عندنا دو شوز اللي غادي نشوفو ايسي. سي ان كانال اللي هو جا من واحد مورا واحد المونتي كبيره هنايا. ودابا سي ان كانال دو كونجيستيون يعني داتونت كنتسناو نشوفو واش نزيدو الفوق ولا نبقاو. اوكي اون بلوس كنتسناو دونك هذا مالغري كنا شفنا هاد لانونس هادي اللي هي كوميم كبيره تري تري امبورطونت بور لافونير ديال مارسا ماروك. حنا ما فتناش هاد le plus haut ici et même la réaction اليوم 2 on a juste تقريبا on a fait un petit peu de recul mais ما سديناش تحت هذه وما سديناش فوق هذه. اوكي دونك دو شوز اللي يقدروا يوقعوا نشوفوا بوتيت في 1 اور واش غيعطينا شي حاجه او لا. كنشوفوا 1 اور بانه ما كاينش شي حاجه اللي نقدر نشوفها كوم سا مي نرجعوا للديلي ديالنا كوم سا. دونك اول حاجه غادي نشوفوا هنايا شنو هما لي سيناريو اللي كاينين سي on va continuer la montée ou on va descendre. هاد لو نيفو هذا مهم هاد لو نيفو هذا مهم. اوكي دونك حنا لا بقينا في هاد لا زون هادي سورتامون نبقاو كيلكو جور بيتيت هنايا قبل من سي اون ديباس هاد لو نيفو لو بلو هو هنا ديال 261 فانا قبل اكور تيرم دابا نهضروا ما نهضروش. اول حاجه غادي نمشيو نشوفوه هو اننا غادي نكلونيو هاد هاد. اوكي اول حاجه عندنا هو هاد 271 اللي قلنا ديال لاكستونسيون في البروجيكسيون فيبوناتشي هذا مهم واللي هو هنا يكون سي بروش ان بو مع النيفو لا لين ميديان ديال هادي هنايا 272. اوكي 71 72 60 زون. دونك هاد النيفو هذا هنا هاد لا زون هادي بروميي اوبجيكتيف سي اون كاس هنا. اوكي دوزيام اوبجيكتيف اللي عندنا هو هنايا 282 لو هو ديال هاد الكانال هذا. دونك هذا بازي سور نو كانون. اوكي الا خدينا d'autres façons de projection نديرو اكستنسيون فيبوناتشي سي ونشوفو واش تعطينا شي حاجه. الا خدينا لو بلي با سي خدينا هاد لا زون هادي درنا ليها ان اكستنسيون فيبوناتشي كوم سا. هنايا غادي نمشيو نديرو لي زوت نيفو اللي عندنا. اوكي donc ici première chose كنشوفو بان لي نيفو لي نيفو اللي عندنا اكستنسيون ديال فيبوناتشي ما تيكوانسيدوش مع هذا الكانال هذا وهذا. اوكي باغ كونط ايسي عندنا لو 61% 279 هذا زون نيفو مهم. عندنا 78% 0.78% اللي هو 289 et عندنا هاد le 303 à peu près 302 et عندنا هاد 1,61% 340. ok ça c'est niveau مهم basé sur هاد l'extension هادي فيبوناتشي اللي قلنا كاينه هنايا. اوكي دونك هادي l'extension فيبوناتشي ديال هاد لا بارتي هادي اللي شفنا هنايا. باغ كونط الا مشينا درنا الكبيره اللي شفنا قبيله نعاودو نديروها هنايا
c'est la même اللي كنا عملناها ça revient à peu près, on voit que c'est très très proche. Le 61,8% ici coïncide avec 78%. Et ça c'est هذا مهم بزاف يعني هذا النيفو هذا يكون فيه une réaction لأن عنده deux niveaux ديال فيبوناتشي وعندنا le 261 و 161 340 354 هذا la zone هذه يكون فيها une réaction aussi. Donc mais on va dire compliquer les choses, on va la jouer comme ça. Ok. Une cassure breakout dès le plus haut ici, ça donne un signal d'entrée pour aller chercher 300 had 271 272. Ok. Ada c'est de très court terme. Ok. Par contre, si on casse celui-là, on va aller chercher le plus bas ديال هاد هادي هو 256. حنا غادي نمشيو نقلبوا على لو بلو با ici, هاد لي بلو با هنايا اللي هو لو بلو با ديال هاد لو canal. Ok. Ça se peut qu'il soit un objectif si on casse le plus bas ici. Ok. On n'était pas proche de ce niveau-là, juste 2 journées de l'annonce. Ok. Si on fait une cassure vers le bas, ok. L'objectif là, on va le faire comme ça. أنا نمشيو 223. Mais ça c'est fort probable أن ما غاديش توقع في les conditions actuelles sauf إلا وقعت شي catastrophe. Ok. Pour le moment il n'y a aucune indication. Marsa Maroc c'est une compagnie, une entreprise quand même qui marche très bien, qui est en bonne santé financière aussi. Mais rien n'indique que ça ne peut pas arriver, c'est le marché qui juge, c'est pas nous autres, c'est pas le graphique, c'est le marché. Donc si on casse si on casse je devrais regarder comme il faut. Si on casse plus bas ici احنا غادي نجيو مع هذا le niveau là, هذا le niveau là qui était un niveau très important ici et j'ai exactement 221. Ok. Donc les gens je فينا بان une cassure ديال le plus bas ici 241 فالبري غيمشي لهنايا. Si on casse le plus haut ici فاحنا غادي نمشيو هنايا en premier lieu. Après ça on va viser en haut ici. Ok. Donc هادو un petit peu les deux scénarios à court terme pour Marsa Maroc. نتمنى تكون هاد الفيديو هادي وضحت شي شويه تري لون تيرم موين تيرم في الويكلي اي كور تيرم في الديلي شنو هما لي زوبورتونيتي وشنو هما لي زوبجيكتيف اللي يقدروا يكونوا ديال لو بري ديال مرسى ماروك au cours des prochaines semaines et prochains mois et السنوات القادمه ان شاء الله. نتمنى تكون هذا الفيديو عجبتكم ونتمنى انها تكون استفدتوا منها ان شاء الله. ميرسي لهذوك الناس اللي هما تابوناو ديجا في لاشين والناس اللي مازال ما تابوناوش فنتمنى ان شاء الله هم انهم يتابوناو باش ان شاء الله تعمل الفائده ان شاء الله في المستقبل. ويمكن هاد القناه هذه تجيب الجديد كيف عودتكم ان شاء الله. فانا غادي نحاول ما امكن اننا ننوعوا شويه في المواضيع. نهضروا على الاسهم، نهضروا شويه، غادي نحاولوا شويه نهضروا على الفوركس، على لي ماتيير بروميير، على الجولد، الاويل، les indices boursiers européens, américains. Et si vous êtes intéressé aussi, Inch'Allah, vu que je transige aussi sur les actions américaines, de temps en temps des analyses techniques des actions américaines, Apple, Tesla, Amazon, toutes ces compagnies-là. C'est facile de les analyser. Alhamdulillah, l'analyse technique peut marcher à tout moment. Donc, merci beaucoup pour votre visionnement et encouragement. À la prochaine, Inch'Allah. Salam alaikum.